On stage, we have Hadiya questions with the students Alan Arshad, Ilan Ahil, Layina, Liza Nazmi, Iza Fatima, Muhammad Azim, Deena, Adna, Almas Aisha, Farah Yasir, Binyamin, Muhammad Aizam, Aisha Azimi, Ayana Norin, Fatima Sultana, Aizan Muhammad, and Aira Maryam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ما الدعاء الذي بعد الأذان؟ اللهم رب هذه التامة والصلاة القائمة آت محمد وسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. ماذا نقول بعد الأكل؟ الحمد لله الذي أطعمني وسقاني وجعلني من المسلمين. ما الدعاء الذي عند سجود التلاوة؟ سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته وتبارك الله أحسن الخالقين. ما الدعاء للوالدين؟ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ماذا نقول عند دخول المسجد؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ما هي حروف الإظهار؟ همزة هاء عين هاء قين هاء. ما هي الصلاة الخمسة؟ صبح ظهر عصر مغرب عشاء. كم أركان الإسلام؟ خمسة. ما هي؟ شهادتين الصلاة الزكاة صوم رمضان الحج. كم أحكام النون الساكنة والتنوين؟ 4. ما هي؟ إظهار إدغام إقلاب إخفاء. ماذا نقول إذا استيقظ من النوم؟